كانت حالفه ما تدخلش لهاد الدار يا خوتي، وكانت حالفه. بغيت نعرف انا حاجة وحده، كيفاش حتى فكرتي بانك تعترفي وتبرئي الاب ديالك يعني بطريقة يعني سلسه. المهم نسلموا على خوتنا وخواتاتنا، نقول لكم بداية اسبوع موفقة ان شاء الله باش ما تمنيتو. شفتوا الداسره اعترفت بالشوهه ديالها اللي كانت كدير، يعني كانت الدريه مجاده خوتي، اعترفت دابا. واش عمركم شي دريه هاد الفعايل اللي كدير، يعني ملي كانت صغيرة كدير شي فعايل خطيره؟ يعني بوكريشه كيخرج وهي دارت ليه ال double على الساروت. ايوا اسمع يا بوطحيشه، اسمع اسمع اش كان كيدوز من فوق من تحت الدف. ناري ناري ناري، الدريه مجهده لاقصى درجه وباقا ما تهداهتش، باقي يلاه البدايه. ايوا قالت لك اخوتي وخواتاتي، قالت لك راه كدير الوعاوع وباقا كدير الوعاوع. شتو اخوتي بعدا البريهيشه التحرميات اللي كانت فيها ملي كانت عندها 13 عام، وكتضحك على والديها بجوج وكتضحك عليهم ديال بصح. يعني السيدة كانت بريهيشه ولكن patronne صغيره، ودابا ولات patronne ديال بصح. بغيت نعرف انا هاد الفيديو اللي خرجتي شنو باغا تعطي للجيل اللي عنده 13 عام يدير بحالك، بانه يعرف كيفاش تسل من والديها وتخرج دير الوعاوع، كيفاش امها وباها مزيرينها وبغاوها تقرا وبغاو مصلحتها، وانت كتقولي لها جي نوريك باش تكوني بحالي. لاحظتوا خوتي واحد القضية، عطات واحد المثل للبنات اللي كيقراو بحالها، قالت ليها الاستاذة ديال العربية ديال ال maths يمكن كتحملوش، قالت لك انت غتبيعي الخبز غتولي خبازه. ضحكات، قالت لك ضحكات، وديك الضحكة ديال الاستهزاء بانني انا غنولي خبازه واجي تطلع عليا. هي كتعطي رسالة للاساتذه، راه غيعرفوها دابا وغيشوفوها. انا كي وليت قريتو وحفيتو وما خليتو ما درتو وما وصلتوش داكشي اللي وصلت ليه انا البراهيشه، انا الزعمه، انا الداسره. شتو خوتي، شتو هادي اش كنقول لكم المتابعين الزوينين، بحال هاد النوع هذا خصكم ما تشوفوش وما تخليوش ولادكم يشوفوه، لان كتعطي كيفاش البنات بلا ما تصدعوا راسكم، بلا ما تقراو، بلا ما ديروا شي حاجة، نوضوا شنو ديروا، نوضوا ديروا الشوها بحال اللي دارتها هي. دابا هاد الداسره هادي اش كدير؟ كتعلم البنات المراهقات اللي هما ما شادينش في راسهم. هانتوما كديروا كيفاش تقلبوا والديكم، كيفاش ديروا ميزيروكم، انا غنوريكم كي ديروا. شتو الرسالة اللي كتصيفط؟ هانتوما شتو دابا ولات كتخرج، ها هي دارت فيديو مشات لقدام باب دارهم وقالت لك باقا حافره المراهقة ديالها والحب ديالها الاول. عرفتي كي شتوه في الدفة ديال الباب، الكادر ديال الباب، يعني ذكريات عندها. وهي ملي مشات لديك الدار كتقول كتوريكم ها نتوما ها الدوش، ها هادي، ها البيت، وها نتوما سويكا عويكا كتسد البلاكار، ما عرفتش علاش كتسدو وما فيه والو، يعني فايته فرع على البلاكار ومقلباه. فهمتوني اخوتي؟ يعني هاد الدريه هادي ماشي حب في امها ولا حب في خوتها ولا بغات تجمع اللمة ديال والديها ولا لا لا، هادي باغا دير سلسلة على باغا تضحك، ماشي على الذقون، كتضحك على والديها كيف ما ضحكت عليهم وهي صغيرة عندها 13 عام. دابا ولات patronne غتضحك عليهم ديال بصح، ماشي غتضحك عليهم، غتمرمدهم وغتطلع عليهم الادسنس، لان غادا دقه دقه. هذا هو الانتقام ديالها، هذا هو الانتقام ديالها اللي كانوا كيسدوا عليها، حيت عارفينها كطير، عارفينها برهوشه، واخا عياو ما يحرصوا عليها. وحنا دابا كريشه بحال اللي كتبرأ باها بطريقة يعني واش مقصوده، كتقول لكم ودي ها كيفاش انا طرا ليا وكيفاش. يعني هنا كنقولوا بان هاد القنوات المشوهه راه هادو هما خوتي اللي خصهم يشوفوهم الاخوان اللي بغاو ينظفوا يديروا bon نظيف، وشوفوا بحال ما هاد الميساجات اللي كيوصلوا للمراهقات يخرجوا على البنات اللي كيقراو ويوريهم كيفاش يقلبوا والديهم. اويلي قال لك كيفاش خرجت السوارت. ايوا. هنا باش كنقول لكم الوالدين حرصوا على ولادكم. راه ما كنلقاوش شي ام بانك تقلب بنتها، لا لا لا، لك ما تقلبيهاش وسيري معاها لا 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 لا، لا. كاينش الثقة خوتي. ها هي كتمرر رسائل المراهقات كيفاش تخرجوا السوارت. قالت لكم كانت كترجع وبحال لي شيئا لم يكن، عندها ساروتها وكتدخل وتخرج وبكريشه ما كاينش هنايا، غادي على نيتو سويكه. وكتا هي كتقول بان راجلي راه حاضي البنات. واخوتي حدي ولادكم، راقبوا ولادكم، لان شوفوا شي البنت راه قالتها تعيا تحضي فيها، ولكن هاي الله يستر كون طرات ليها شي حاجة كبيرة ولا جابت شي قنبلة كون راها اش غنقول لكم، اش غيقولوا؟ كيف ما قالت سويكا عويكا هو ايوا سويكا عويكا. سمعي بنتك 13 عام واش كانت كدير لكم القوالب والوعاوع، ودابا كتخرج يعني بوجهها احمر كتقول لكم انا غادا ندير الوعاوع، غادا تسهر ودير الوعاوع. ويلك السوسو ويلك. سمعتي بنتك؟ ايوا تفرجي في بنتك وتفرجي، حيت دابا هي ما كتخاف من، ماشي اصلا ما كانتش كتخاف منكم وما كانتش كتحترمكم، ودابا زاد دابا ما عمرها تحترمكم. ودابا قالت لك ما كتخاف من حتى حد، ما سوق فيها حد، يعني كدير اللي بغات. وانا غادا قالت لكم دريه صافي. عرفتي شنو هي 20 عام؟ الدريه تقول بحال ما هكايا، اش خلات اللي عندهم 30، اللي عندهم 40، اللي متزوجات ومطلقات وعندهم الاولاد وبزاف وبزاف. اخوتي هاد النماذج حنا كنقولوا بعض المرات الانسان ملي كيغلط المسامح كريم، ولكن انا كنقول بحال هاد القنوات المشوهه اللي كيعطيونا صوره خايبة لوليداتنا وكيحرضوهم باش يديروا شي حوايج خايبة، لا ما كاينش السماح في هادشي اخوتي، ما كاينش السماح. يعني بحال هاد القناة هادي ما خصهاش كاع تبان، مولاتها خصها تسد ليها القناة ديالها. سمعتوا اخوتي اش قالت لكم؟ قالت لكم غير الحبس اللي ما تلقاش كديري تخرجي، ولكن قالت لك ضروري، قالت لك تلقاي الحل. السيدة كانت patronne ديال بصح. ايوا هادي من 13 عام كدير هادشي، ايوا راها هي نقولوا هي اللي قلبت لامها ولا باها وقلبت حتى المتابعين وقلبت حتى الراي العام. يعني هادشي كله في راسها وكلشي هي دايرة وما خرجتش. قالت لا حشومه راه ماشي با، لا راه اش طرا ليا، يعني خصها تعترف للناس اشنو طرا ليها. دابا كتعترف غير بالفن، ولكن راه عاق بها بوكريشه. امتى عاق بها؟ حتى اللي فات وزاد الحراسة، يعني زاد، يعني دار الساقطه ودار السارت ودار بزاف ودار اش غنقول لكم. هاد السيدة هاد البرهوشه هادي زعما صراحة والله العظيم الا خصها تربى، يا ربي السلامة يا ربي. يعني من صغرها وهي معوجة، اعترافات ماضي موسخ من الصغر يا خوتي والله العظيم. عرفتي شنو؟ ضربت في باها وضربت في كل شيء، zéro تربيه خوتي. هاد البرهوشه هادي zéro تربيه، يعني من الصغر ديالها وهي طاغية. ايوا القادم صادم اخوتي، القادم صادم. احنا غادي نشوفوا شنو غادي يطرالك تاتيه. يعني الحمد لله بونضيف جاي من الصفر. كنتمنى خوتي يعني هذا الشيء اللي كنسمعوا بان القنوات كلها غياخذوا الجزاء ديالهم، يعني يبداو من التحت، يبداو من شكون اللي خرج زين المحارم، ماشي غير نجيو نبداو من نقولوا لبنينو ولا نقولوا بوكريشه، لا خصنا نشوفوا اللي هو خرج هاد الشوهه العلن وفضحها ودارها راي عام، ودابا كيقول لك ما كاين والو. هادشي اللي بغينا خوتي.